بجيب بقى هنا عندي طاسة كده، بنزل فيها بحوالي ربع كوباية من الزيت أو أقل شوية. بسيبه بس يسخن كده شوية لمدة دقيقة كده. دي أهم خطوة عندي، إن الزيت عندي يكون كتير عشان تطلع زي عربيات الشارع، بيكونوا مكترين لها الزيت شوية. تمام. طبعا الكبدة اللي سبتها في التتبيلة بتاعتها قعدت تقريبا ساعة ساعتين، كل ما نسيبها في التتبيلة يكون أفضل. بنزل بقى بيها كده وبشوحها لمدة دقيقتين تلاتة كده في قلب الزيت. اول ما بشوحها كده هتلاقي ريحتها طلعت في التتبيله اللي احنا عاملينها لها. الريحه بتاعتها هتبقى عامله زي بتاعت الشارع بالظبط. بنقلبها بقى كده شويه. بعد كده بنزل بحبه فلفل اخضر زي ما انتم شايفين كده. في ناس بتحط لها طماطم وبقدونس زي ما تحبوا. انا نزلت بفلفل اخضر رومي وحار طبعا حسب الرغبه، ونزلت بفصين توم مع قرن فلفل احمر. تمام. وبقلبها بقى وبسيبها بقى كده ايه لمده دقيقتين تلاتة كده مع بعض. في ناس بتعمل جنبها طحينه، بيكونوا محضرين بقى طحينه كده جنبها، بيكونوا محضرين فينو زي ما تحبوا. اهم حاجه الكبده ما بتاخدش اصلا سوا على على البوتاجاز، يعني من 5 ل7 دقايق. اكتر من كده هتبقى بتشد معاكم. بنشوحها كويس في الخلطه الحلوه دي، وبعد كده بنطفي عليها واعملوها بقى احلى سندوتشات. لو الوصفه عجبتكم لايك وشير واشتراك في القناه.